I wish the bus would come, I'm freezing. I wish the bus would come, I'm freezing. الجملة دي معناها ان انت بتتمنى ان الاتوبيس يجي لان انت متلج، فانت بتتمنى حدوث حاجة معينة. او مثلا I wish my sister would clean the room. بتمنى ان اختي تكون نظفت الأوضة، فانت بتتمنى ان الأوضة تكون اتنضفت. فانا بستخدم I wish بالفورم ده اللي هو I wish زائد الشخص my sister او الحاجة او the bus او the waiter او ايا كان ايه، بعديها would، بعديها الاكشن او الفيرب اللي انت عايزه يحصل او مش عايزه يحصل. يعني ممكن نقول مثلا ايه I wish you wouldn't call me at night. كنت بتمنى ان انت ما تكلمنيش بالليل مثلا. فانت بتتمنى عدم حدوث حاجه او بتتمنى حدوث حاجه، بس خلي بالك الشكل ده ما ينفعش تتمنى بيه حاجه لنفسك. هتكلم عن وش بتتكلم بيه عن حاجه عن نفسك في الفيديو اللي جاي. لو الفيديو عجبك شير ولايك وتابعني عشان تستفاد. اشوفكم الفيديو الجاي.